الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله يعلمون ما إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله